Bonjour madame. يا الله يحميك الرب، معك نور، ذكرتيني؟ الاندبوري. ليك؟ سؤال. ايه؟ انت بتفهم عربي؟ ايه. مذكر هديك المرة تخانقت أنا وياك وطلعتني من ثيابي؟ ايه. مذكر إنه قلت لك ما بقى تفرجيني صورة وجهك؟ ايه. ايه انقلع وما بقى تفرجيني صورة وجهك. ايه لا، هيدي اللي لا مدام، فشرتي على رقبتك وطويلة على رقبتك، لأنه مدام أنا بعزك، أنا مشان هيك عم بيجي لعندك. يا الله مدام. نعم خير. انت لما تعرفي أنا هلا مجدوب مندوب أي شركة رح تخوت تجني، بتعرفي اسمها بس للشركة. ايه شو اسمها الشركة؟ كول هوا. كول هوا وانقلع. عرفت رح تقولي هيك مدام، لا فشرتي على رقبتك. كول هوا هيدي نحن بنتعاون وبنتعامل بقصص الهوا النظيف. هيدا الهوا النظيف نحن بنروح على سيبيريا بنعبيه وبنجيب لكم اياه مدام. ليك اسمها كول هوا سيبيريا. Okay okay مدام. لحظة لحظة لحظة، أحلى هوا منعش. لحظة هلا فهمت عليك. ايه؟ بدك تقلي انه هوا لبنان ملوث؟ ايه. بدك تقلي انه حضرتكم نتعتوا حالكم من هون على سيبيريا لتجيبوا هوا نظيف؟ ايه. بدك تقلي هلا انه مدام سعرها كثير مغري؟ ايه. ايه وانتم بتكونوا معبيينها من هون من الكرنتينا؟ ايه لا هيدي لا مدام، فشرت على رقبتك لانه نحن ما بنكذب، نحن بنقول لك الشغلة المضبوطه. وعلى سيره كرنتينا عندنا وحده اسمها كول هوا كرنتينا مدام، هيدي ابشع. ليش؟ ليك هالريحه. فطستني. هلا لحظة، من كل عقلكم يا وقحين جايبين القنينه وكاتبين عليها كول هوا كرنتينا؟ ايه. وحضرتكم معبينا من ريحة الزبالة اللي بالكرنتينا؟ ايه. وهلا رجع قال لي يا مدام رح بيعك اياها بسعر كتير مغري. ايه. ايه؟ ايه. ايه وما لقيتوا اقرف من هالريحة تحطوها بقلب القنينة؟ ايه لا، هيدي اللي لا مدام، ما في اقرف من هالريحة بالعالم كله. وهيدي خصوصي مدام لقلك شو وظيفتها، هيدي بتستعمليها لما يكون عندك ضيوف ثقلة تقال مش سايقتيهم، مش حابة تشوفي صورة خلت وجههم. مثلك؟ ايه ايه، بدك تكشحيهم دغري، بترشي لهم شوي وبيهربوا بيهجروا من بيتك مدام. اسمها كول هوا كرنتينا. طيب ليك سؤال، فيني اخذ من وقتك دقيقتين؟ ايه. فيني فوتك لعندي على الحمام؟ ايه. تفضل تعا تعا. وفيك اذا بتريد تفوت على الحمام لعندي تشوف لي اذا ريحته منيحة؟ ايه. وفيني هلا ازربك بالحمام؟ لا هيدي اللي لا مدام. بس حش تصرخ، ناطره جوزي ليجي يكسرك بقى. وحياتك ما بقى عيدها.